نسي الطاكوس والشاورما وجربي لي هاد الساندويتشات بعجينه المسمن، كيجيو غاية في الروعة وفي المذاق وكيطيبوا غير في المقله. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا ليه لايك وفرجه ممتعة. وندوزو للمكونات وكذلك طريقه التحضير. في قصريه اولا في عجانه غادي ندير 3 ديال الكيسان ديال الدقيق الابيض، القياس بكاس ديال العنبه. غادي نغربلهم هكا في الصفايه. وغادي ناخذ 2 كيسان ديال الدقيق ديال الفينو، اي دقيق القمح الصلب الناعم جدا. غادي نصفيهم حتى هما. غادي نضيف الملح على حسب الذوق، و2 معالق كبار عامرين ديال زيت المائدة، وعندي الماء دافئ للعجن. مقادير ساهلين ما فيهمش شي مكونات اللي زايدين او اللي ما كاينينش في الدار. صافي غادي نعجنو بالماء دافي. العجينة ديالتهم كتكون بحال العجين ديال المسمن، كنعجنوها كتكون شوية قابطه في راسها وكندلكوها مزيان، ما كتكونش عجينه خفيفة وفي نفس الوقت ما كتكونش عجينه قاصحة، يعني بين وبين بحال العجين ديال المسمن. غادي نحاول ندلكها مزيان بما ان فيها الفينو، غادي ندلكوها مزيان باش كنتحصلوا على واحد النتيجة اللي كتكون مرضية. وكيف ما قلت لكم تقدروا تستعملوا العجانه. انا هنا استعملت غير يديا ودلكتها مزيان كيف ما كتشوفوا. الصراحة مملحات اللي كيجيو غزالين وغير في المقله بلا فران، كيستحقوا انكم تجربوهم. فديروا حفظ للوصفه، اكيد غادي تحتاجوها للشهر الفضيل. صافي هنا بعد ما دلكتها غادي نديرها في واحد الميكه وغادي نخليها ترتاح جانبا. بينتما وجدت الحشوه. قلات عندي 2 بصلات مقطعين بهذا الشكل، 2 فلفلات حمرين وفلفله خضراء، يعني داكشي اللي متواجد عندكم قضيو به. عندي كذلك الملح على حسب الذوق، عندي الابزار وزيت المائدة، وغادي نديهم يتشحروا. من بعد غادي نضيف ليهم واحد صدر ديال الدجاج مقطع بهذا الشكل هذا، غادي نضيفو عليهم حتى هو. وغادي نضيف عليه توابل ديال الشاورما الا متوفرة عندكم او لا توابل ديال الدجاج، معلقه صغيرة. غادي نضيف كذلك معلقه صغيرة ديال السكنجبير اي الزنجبيل، ومعلقة صغيرة ديال الثومه بودره. بصراحة هاد الحشوه كتجي بنينه، تقدروا ديروا اي حشوه نتوما كتفضلوا، ديروا الكفتة اولا يعني اي حشوه نتوما كتفضلوا اولا متواجدة عندكم. انا داكشي اللي عندي قضيت به. صافي كنبقى نديها ونجيبها حتى كطيب وداك الدجاج يطيب على نار تكون عالية شوية باش داك الدجاج ما يطلقش ليا الماء. صافي حتى كطيب تماما وكنطفي عليها النار وغادي ندوز العجين بعد ما ارتاح ليا في هاد الميكه. صراحة هاد البلاستيكه او الميكه كتعاوننا العجين ديالنا كيترخف وكيزيد يدلك. شوفوا معايا العجينة ولات مطاطيه وزوينه بالخدمة ديالتها. صافي هنايا غادي نقسمها الى كويرات يكونوا هكا متساويين في الحجم ديالهم. انا تحصلت على 11 كويره، يعني هاد العجينة هذه خرجت ليا 11 كويره. كنحاول هكا نقادهم باش كيجوني هكا متساويين. العجين اللي ملمس ديالو ناعم مع دلكتو مزيان فكيجينا عاطي الطوع والخدمة ديالته كتكون زوينة. هنايا غادي نجي باش نخبزو، غادي نجيب واحد ورق الزبدة، غادي ندهنو هكا بالزيت بعد ما قطعته هكا على شكل دائري، وغادي نحاول نسرح اول قريصه او اول وحده بهذا الشكل هذا. صراحة هذا الكاغيط او هذا الورق كيعاوننا باش منين نبغيو نخبزو كنهزوه يعني بكل سهولة، وحتى المبتدئات كتجيهم العملية سهلة وما فيهاش شي تماره او لا شي مشكل في هذا العجين. وضروري ترقوا العجينة مزيان. واللي بغات تستعن بالمدلك فممكن. صراحة انا فضلت غير بيديا في الاخر، يعني كملت غير بيدي، يعني جاتني العملية سهلة. مرة كنديروا نستعنوا بالقليل هكا من الزيت، غير كنمسحوا يدينا وصافي. صافي ولا درت المقله ديالتي الثقيلة كتسخن وكنخبزو بكل سهولة، كنهزو بداك الكاغيط راه كيعاوننا. صافي وكنزولو بهذا الشكل راه دغيا كيتحيد، غير كينشفوا وكنقلبوهم، يعني ما كنخليهمش حتى يتحمروا، غير تنشف وكنقلبوها بهذا الشكل هذا. وكنستمر بنفس الطريقة حتى كنسالي الكمية ديالتي كاملة. الى وصلتوا معايا لهنا اخواني اخواتي، الله يجازيكم بالخير، ما تنساوش ليا غير داك اللايك للتشجيع فقط. صافي كنستمر بنفس الطريقة على عافية تكون متوسطه نوعا ما. وهذا الورق صراحة كيعاوننا بزاف بزاف في الدكراس وكذلك في الهزان، كتبقى لينا هكا محافظة على الشكل ديالها. صافي غير كتنشف شوية كنقلبوها، وغادي نستمر حتى كنسالي الوحدات كاملين. وراه دغيا كنساليوهم. الطريقة ديال الخبز ديالهم ساهله، حيت غير كينشفوا كنقلبوا دغيا كنساليوهم. كيجيو ناجحين. صافي غادي نسالي الخبز وغادي ندوز غادي نوريكم يعني الشكل ديالهم النهائي. شوفوا معايا راه تبارك الله راه خرجوا ليا يعني 11 وحده، يعني راه 11 ساندويتش، راه الخير والبركة. وغادي ندوزو دابا باش نعمروهم. وباش تعمروهم اولا باش تدهنوهم كيبقى لكم نتوما الاختيار. بالنسبة ليا انايا عندي sauce algérienne يعني متواجد عندي، فدهنتو دهنتو بهم بهذا الشكل هذا. الصراحة كيجي لذيذ في هاد الساندويتشات. وعندي هنايا البطاطا مقلية اولا بطاطا فريت، يا اما هكا طويلة يا اما مربعات، كيبقى لكم الاختيار. وعندي هنايا الجبن ديال الساندويتشات اولا اي جبن عندكم متوفر. صراحة انا راه قضيت بداكشي اللي عندي في الدار، يعني داكشي اللي عندي قضيت به، حتى نتوما داكشي اللي عندكم قضيو به، وغادي تحصلوا على ساندويتشات اكيد غادي يجيكم بنانين ولذاذين. تقدروا تدهنوا باي نوع ديال الفرماج مثلا، اولا تقدروا ديروا الهريسه، يعني نتوما الحشوه كتبقى اختيارية. وهاد الحشوه هذه راها كفاتني لهاد 11 وحده، مع كاينه البطاطا، فراه كتجي ما بيهاش، كتجي هكا معمره ليا الساندويتشات بهذا الشكل هذا. وطريقه ديال اللف راه مفهومه في الفيديو، اولا الفيديو راه شارح نفسه بهذا الشكل هذا. كنحاول هكا نزير عليهم. صافي من بعد ما ساليتهم غادي نجيب المقله، نفس المقله فاش خبزت غادي ندهنها بشوية ديال الزبدة، اولا ديروا شي مقلات غير لاصقه دهنوها بالزبده. انا راه هنا راه ما كثرش الزبدة، اللي بغاهم يجيو هكا محمرين كاملين محمرين مزيان فيكثر الزبدة. طريقه الخبز راها مهمة، فضروري تبقاو تقلبوا فيهم في كل مرة، قلبوهم من جميع الجوانب ماشي غير من جوج جوايه، تبقاو تقلبوهم على كل جهة من هاد الساندويتشات. كيف ما كتشوفوا راه دغيا كيتحمروا، وردوا معاهم البال. وفي الاخير ملي غادي طيبوهم وقفوهم باش يطيبوا لكم من الجناب بهذا الشكل اللي غادي تشوفوا معايا في الفيديو. واخا كيكونوا شوية سخانين ولكن معليش، باش كيجيو هكا محمرين من كل جهة. ولا بغيتو طيبوهم حتى في الفران راه بامكانكم طيبوهم في الفران، تقدروا ترشوهم هكا من الفوق بشوية ديال الفرماج ودخلوهم من الفران يطيبوا. هذا هو الشكل ديالهم. صراحة كيجي واحد الساندويتشات اللي رائعين في المذاق، كيجيو لذاذين وبنانين الصراحة. وليداتي راه حماقوا عليهم، جاوهم بنانين وعجبوهم بزاف بزاف. كنتمنى حتى نتوما يعجبوكم ويعجبوا وليداتكم، وما تنساوش تشاركوا الوصفة مع الاهل والاقارب والاصدقاء ديالكم وعلى مواقع التواصل الاجتماعي باش تعملوا الفائدة على الجميع. وهذا هو الشكل ديالهم كيف ما كتشوفوا، كيجيو هكا من الداخل. كنشكركم بزاف بزاف على حسن المتابعة، وكنضرب لكم موعد الفيديو قادم ووصفات جداد بحول الله. دمتم في رعاية الرحمن، والى اللقاء.